and on we'll go. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بون في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا السلسله ديالنا الشرح ديال البارتي ديال لي غليسيد. وقبل كل شيء بغيت نشكركم على الدعم ديالكم للقناه والاعجاب ديالكم بالقناه ديالكم بخون لا بيولوجي، واللي خصكم تعرفوا بان التشجيع ديالكم هو اللي كيعطينا واحد الدافع قوي باش اننا نكملوا في الشرح ديالنا ديال لي موديول كاملين متعلقين بلا بيولوجي. بون في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نكملوا التتمه ديالنا ديال لي فيديو. وهنا كما سبق لي قلت لكم باللي غادي نبداو واحد البارتي جديده واللي هي متعلقه بالبارتي ديال لي اوزيد. بون كما سبق شرحنا في البارتي ديال الكلاسيفيكاسيون ديال لي اوز او السيونس في لي فيديو متعلقين بلي غليسيد، وقلنا بان كاين لي اوز وكاين لي اوزيد. من بعد ما شرحنا لي اوز دابا جا الوقت اللي غادي نشرحوا فيه لي اوزيد. ولي اوزيد ملي تنقول اوزيد بمعنى سو سون دي سوكر كومبلكس، بمعنى ان لاسوسياسيون ديال بليزيور موليكول دوز او لا اوز مع دوطخ سبستانس. بون في هاد البارتي هادي غادي نتحدثوا على لي اولوزيد. وفي لي اولوزيد كما شفنا في الكلاسيفيكاسيون عندنا لي اوليغوزيد عندنا لي بوليوزيد. ملي تنقولوا لي اوليغوزيد او بيان لي اوليغوساكاريد قلنا هما لي سكر اللي كيتكونوا من واحد العدد ديال السكريات اللي هو انفيريور ا 10. بينما ملي تنقول بوليوزيد ولا بوليساكاريد يعني كيكون هنا لو نومبر ديال لي سكر كيكون سوبيريور ا 10. بون في هذا الفيديو غادي نتحدثوا بالاساس على لي اوليغوساكاريد. داكوغ نتحدثوا على اوليغو ساكاريد بمعنى ان لو nombre des sucres est inférieur à 10. ان واحد لو نومبر ديال لي سكر باغ اكزومبل est égal à 2 تنقولوا بان عندنا واحد دي اش ساكاريد. إذا كان عندنا إيغال 5 كنقولوا بونتا ساكاريد إكسيتيرا. بون هنا أول حاجة غادي نستخدمو بزاف ديال ليمونسيون اللي قلناهم في البارتي ديال لي أوز، وسيرتو في الحالة اللي هضرنا فوقاش كيكون سكر ريديكتور وفوقاش كيكون واحد السكر اللي هو نون ريديكتور. بون أولا غادي نذكركم بهاد الخاصية هادي واللي تما فين تحدثنا قلنا مثلا ملي تيكون عندي واحد سكر دوني داكوغ عنده مثلا واحد لاندوز مثلا هنا او اش داكوغ قلنا وغيدير مثلا واحد الليزون مع دوطخ سكر. تسمى واحد الفيديو كنا هضرنا قلنا بان يعني كاين حالات فوقاش كنساليو التسميه ديالنا ديال لي سكر باغ اوز، وكاين حالات اللي كنساليو التسميه باغ اوزيد. وقلنا باللي مثلا الكربون نيميرو 1 اللي كيتسمى اللي هو قلنا كربون انوميريك داكوغ. علاش كربون انوميريك قلنا لحقاش هو اللي كيكون حامل او اش ايمي اسيتاليك اللي كتحدد لنا النومير. قلنا ملي كتكون او اش ايمي اسيتاليك في نفس البلان مع الكربون 6 كنسميوها بيتا. بون لاحظوا معايا بان هاد او اش ايمي اسيتاليك عندها بزاف ديال لي بوسيبيليتي باش انها ترتبط مع دوزيام سكر. غنناقشوا الحاله الاولى، يعني الى هاد او اش هادي تقدر دير ليزون دابا هذا الكربون 1 2 3 4 5 6 تقدر دير ليزون سوا مثلا مع الاو اش اللي غادي تكون هنا، تقدر دير ليزون مع الاو اش اللي غادي تكون هنا،
تقدر دير ليزون مع الاو اش اللي غادي تكون هنا، تقدر دير ليزون مع الاو اش ديال كربون 6. في هذه الحاله شنو تنشوفو؟ سواء ان هذا الاو اش ديال بروميير سكر دير ليزون مع 2 او بيان مع 3 او بيان مع 4 او بيان مع 6. في هذه الحالات كاملين كنشوفو بان او اش ايمي اسيتاليك اللي في الكربون نيميرو 1 غيست ليبر. وإلا بقات او اش ايمي اسيتاليك ليبر قلنا هذا السكر هذا غيتسمى واحد السكر اللي هو ريدكتور. داكور. وهنا التسميه ديالو كنسميوه كنساليو التسميه باش في التالي باوز. الحاله الاخرى هي سي لانفيرس، بمعنى الى هاد او اش ايمي اسيتاليك دارت ليزون، يعني هذه في الكربون 1 دارت ليزون مع الاو اش ايمي اسيتاليك اللي في الكربون 1، بمعنى اذا كان السي 1 ليي مع السي 1، السي 1 ديال بروميير سكر مع السي 1 ديال دوزيام سكر. في هذه الحاله غادي تكون او اش ايمي اسيتاليك مالها بلوكي، وفي هذه الحاله هذا السكر هذا غادي يكون نون ريدكتور. وفي التسميه ديالي غادي نسالي التسميه باش اوزيد. داكور. بون نذكركم اذا كان كربون 1 اسمع، اذا كان الكربون 1 بون اذا كان الكربون 1 ديال بروميير سكر داير ليزون سوا مع الكربون 2 سوا مع الكربون 3 سوا مع الكربون 4 سوا مع الكربون 6 ديال الدوزيام اوز، في جميع هاد الحالات كيبقى لي او اش ايمي اسيتاليك ديال السكر الاخر ليبر، وقلنا كيكون سكر ريدكتور وتنسايو التسميه ديالو بوز. باغ كونطخ اذا كان سي 1 مع السي 1 ديال او اش ديال الكربون 1 ديال بروميير سكر مع الاو اش ديال الكربون 1 في دوزيام سكر، يعني السي 1 مع السي 1 في الحاله ديال لي زالدوز كنهضر، في هذه الحاله كيكون سكر نون ريدكتور وتنساليو التسميه ديالو باوزيد. دابا هذه قاعده عامه غادي تساعدنا باش نخدموا لي اولوزيد، وكذلك غنحتاجوها باش نديروا لا نومونكلاتور. داكور. بون دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا لا نومونكلاتور ديال واحد دي اولوزيد، وغناخذوا كذلك اكزامبل. غنعطيكم واحد القاعده عامه اللي غتتبعوها باش ديروا النومونكلاتور. بون اول حاجه شنو تنديروا اول حاجه في النومونكلاتور هو لا نومير، بمعنى تنشوف واش عندي لا نومير الفا او بيان بيتا، وراه وريتكم كيفاش كنحددوا لا نومير الفا ولا بيتا. ثاني حاجه كنحددوا السيري، واش سيري دي او بيان سيري ال. داكور. كنحددوا لو نون ديال لو سكر، واش غليكوز ولا فريكتوز ولا غالاكتوز اكسيتيرا. كنحددوا لا فورم، واش فورم بيران او بيان فورم فيران. وكنديروا حداها اوزيل. علاش اوزيل؟ لحقاش مازال هاد السكر مازال ليي مع دوطخ سكر. من بعد كنديروا لو نوم ديال الكربون، بمعنى الرقم ديال الكربون، مثلا كربون 1 مع كربون 4 ولا كربون 1 مع 6 ولا مع 2 ولا مع 3 اكسيتيرا، يعني كربون نيميرو الكربون ديال بروميير سكر مع النيميرو ديال الكربون ديال دوزيام سكر اللي لاصق معاه. مورا كنديرو تا هو السيري ديالو، واش دي ولا ان اكسيتيرا. لو نون ديال لو سكر يعني كنسمي ديال السكر الثاني، كذلك لا فورم ديال السكر الثاني، وفي التالي كنشوفو واش غادي نكتبو في اخر حاجه اوز او لا غادي نديرو اوزيد. وراه وريتكم كيفاش فوقاش غنديرو اوز فوقاش غادي نديرو اوزيد. بون مور هاد لو نومبر ديال الكربون اللي ليي هنا غادي نشوف بعض الحالات نقدروا نديرو هنايا الفا ولا بيتا. اذا كان اخر السكر كيسالي اوزيد كنديرو هنايا لا نومير واش الفا ولا بيتا. المهم انا ناخذ دي زيكزامبل، دو اكزامبل اللي مختلفين وغادي نبين لكم كيفاش نقدروا نحددوا لا نومونكلاتور فيهم بجوج. داكور. غادي ناخذوا كوم اكزامبل ديال مالتوز. غناخذوا اكزامبل ديال مالتوز.
داكور المالتوز شنو هو المالتوز؟ المالتوز هو لاسوسياسيون ديال دو موليكول ديال الجليكوز واللي هي اونتر او باغ واحد الليزون اللي هي الفا 1 4 بون غادي نحطو موليكول ديال الجليكوز الاولى يعني موليكول ديال الجليكوز نيميرو 1 عندها لانومير الفا بمعنى او اش عندها التحت داكور كربون 2 او اش لتحت كربون 3 او اش الفوق او اش اي سي اش 2 او اش يعني هذه موليكول ديال السكر ثاني موليكول كتكون بان المالتوز كتكون دو موليكول ديال الجليكوز غنديرو الدوزيام موليكول ديال الجليكوز بطريقه عاديه بون لاحظوا معايا غندير هنايا اش او اش ما نحددش لانومير هنايا او اش هنا او اش هنا او اش هنا عندي سي اش 2 او اش هنا كاين ديك لي زاش ما تنديرهمش صافي بون هنا شنو كاين كربون نيميرو 1 2 3 4 5 6 كربون نيميرو 1 2 3 4 5 6 قلنا بان المالتوز شنو هو المالتوز هو جليكوز لي مع جليكوز وكتكون ليزون الفا 1 4 الفا 1 4 بمعنى لي نقول الفا 1 4 بمعنى لانومير ديال السكر 1 هي الفا ها هي الفا والكربون 1 غادي يترتبط مع الكربون نيميرو 4 بون كيفاش غيوقع لها الليزون ما بيناتهم غادي تفورم لي واحد الليزون اوزيديك داكوغ غنمشي لهاد الاش مع هاد او اش اوب غادي نمشي له غتليبيري لي الموليكول ديال الاش دوزو صافي ملي غادي تمشي لهاد الموليكول ديال الاش دوزو غنحيدوها داكوغ شنو غادي يبقى لي غيبقى ليا فقط الاكسجين بمعنى غتكون لي واحد الليزون غليكوزيديك ما بين هاد الجوج ديال لي سكر بون انا نديرو هاد الليزون اللي تفورمات يعني ان هنا غادي تكون واحد الليزون ما بين هاد لي دو سكر هي ليزون كتسمى الفا 1 4 بمعنى الكربون 1 ديال البروميير سكر مع الكربون 4 ديال الدوزيام سكر دابا شنو غادي نديرو غنطبقو هاد القاعده ديال لا نومنكلاتور على هاد الموليكول ديال المالتوز بون اول حاجه شنو كنا كنشوفو لانومير شنو لانومير اللي عندنا هنايا لانومير الفا شنو غنديرو غنكتبو الفا داكوغ قلنا ثاني حاجه غادي نشوفو سيري واش سيري دي او بيان سيري ال نشوفو بان الكربون 6 راه كاين اون هو داكوغ يعني عندنا الفا دي ثاني حاجه لو نون دو سكر شمن السكر هذا عندنا جليكوز قسم جليكوز هو الوحيد اللي كيكون عنده جميع الاو اش ديال 2 لتحت 3 لتحت لا 4 لتحت اكسيتيرا ولكن الكربون 3 كيكون عنده او اش داخله لحقاش لا فورمي لينيير تكون اغوش بون هنا شنو تنشوفو كنا غنديرو لو نون دو سكر بمعنى اش الجليكوز بمعنى جلو شنو كنديرو جلوكو ما نكتبوش اوز لحقاش مازال ما تسالاتش الموليكول كنديرو لو نون دو سكر ولا جلوك لا فورم جليكو اش واش جليكو بيران ولا فورم فيران يعني هذا كنشوف بان عندنا لا فورم بيران هنايا لحقاش هادي واحد السيكل اكزاغونال كتكون شحال من كربون 1 2 3 4 5 زائد اكسجين يعني لا فورم بيران جليكو ندير لا فورم بيران ياك ولكن شنو بما انه مازال لي مع واحد السكر اخر قلنا كنديرو هاد اوزيل يعني جليكو بيرا نوزيل وهي او زيل جليكو بيرا نوزيل شنو تنديرو مور هادي تنديرو
شمين كربون لي مع إلى كربون. هنا عندنا كنديرو اونتر بارونتيز يعني كربون نيميرو 1 لي مع الكربون نيميرو 4. داكور. بون شنو قلنا؟ كنشوفو هاد السكر هدايا واش او اش التالي نديرو ليبر ولا بلوكي. إلا كانت ليبر ما كنديروش لا نومير مور هاد الأرقام. إلا كانت بلوكي كنديرو لا نومير. حنا غنشوفو الحالة الثانية اللي غادي يكون بلوكي. بون غادي نكملو النومنكلاتور بهاد الطريقة هادي. موراها خصنا نديرو عاوتاني سيغي واش دي أو لا إل. حتى هنا عندنا سي لو دي. سي لو دي H gluco voilà gluco forme pyramide gluco pyramide درت le nom du sucre ودرت la forme pyramide. دابا بقى لي واش نسالي السكر ديالي بأوز ولا نساليه بأوزيد. باسكو في هذه الحالة تنشوفو الكربون بما اننا كنهضرو على لي زالدوز يعني كنشوفو الكربون نيميرو 1 وهاد او اش ايمي اسيتاليك واش هي ليبر ولا بلوكي. كنشوف بان هاد او اش راها ليبر يعني هاد الليزون ما دارتش مع الكربون نيميرو 1. اذا كانت او اش ليبر يعني انا كنساليو هاد السكر باش باز يعني كنقولو بلي بيتا دي غليكو بيراناز. وهنا غادي نكونو طبقنا هاد القاعده ديال لا نومنكلاتور على هاد ليكزومبل اللي خديناه ديال المالتوز. والمالتوز شنو هو؟ يعني ان المالتوز هو واحد ديساكاريد ريدكتور بمعنى كتكون من دو اوز اللي هما الجليكوز و اش ريدكتور لحقاش عنده او اش ايمي اسيتاليك ليبر. وهذا كيتسمى واحد ديساكاريد اللي هو اوموجين يعني كيتكون من نفس السكر. داكور. غناخدو دابا اكزومبل واحد اخر واللي غنبينو فيه واحد ديساكاريد نون ريدكتور. داكور. فوالا هذا هو ليكزومبل ديال واحد ديساكاريد نون ريدكتور اللي غادي نخدمو فيه اللي سميتو تريالوز. بون تبع معايا غادي نشوفو التريالوز. خصكم تعرفو ان التريالوز كيتكون من دو موليكول ديال الجليكوز وكيكونوا ليي بار ليزون الفا 1 1. بون غادي ناخد الموليكول ديال الجليكوز الاولى صافي. جليكوز نيميرو 1 داكور وعنده او اش لتحت لحقاش قلنا راه الفا. داكور. وعندنا دوزيام سكر حتى هو الجليكوز. داكور. فوالا الجليكوز اللي حتى هو غادي يكون الفا. داكور. CH2OH. هنا شنو غادي نلاحظو؟ غادي نشوفو قلنا بانها تريالوز هو واحد ديولوزيد اللي هو نون ريدكتور ولا ليزون كتكون الفا 1 1 بمعنى ان غادي توقع لي كوندونساسيون ما بين هاد اش وما بين هاد او اش وغادي يبقى لي اليميناسيون ديال H2O بمعنى ديزيدغاتاسيون. شنو غندير انا؟ غادي نسوبريمي هاد الجوج اللي مشاو يعني غنمشي هادي وغيمشيو هاد او اش. شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي هاد الاو غادي تبقى وغتولي عندي واحد ليزون غليكوزيديك. داكور. بهاد الطريقه هادي. شنو تنشوف؟ تنشوف باللي فغي ان الكربون نيميرو 1 مع الكربون نيميرو 1 يعني ان عندي هنا واحد الليزون شناهي الفا 1 1 يعني ان الاو اش ايمي اسيتاليك ديال بروميير سكر ارتبطت مع الاو اش ايمي اسيتاليك ديال دوزيام سكر. وهنا غادي نكون كنحصل على واحد السكر نون ريدكتور. غنديرو دابا النومنكلاتور ديال هاد ديولوزيد. شنو كنشوفو اول حاجه قلنا لا نومير. في هاد الحاله عندنا لا نومير هو الفا سيري عندنا دي. اون بليس دو سا لو نون دو سكر عندنا تما غليكوز بمعنى غلوكو
لا فورم انا لا فورم بيران يعني بي را نو يعني قلنا كنديرو اوزيل يعني بيرانوزيل داكور وكنديرو موراها لو نومبر ديال الكربون هنا كنشوف بان الكربون 1 مع 1 سيتادير 1 شنو قلنا كنشوفو من بعد كنشوفو الا كان هاد السكر الثاني الاو اش ديالو تبلوكات يعني راه نون ريديكتور في هاد الحاله كنكتبو ديريكتومون مور هاد الرقم لا نومير ديال الدوزيام سكر لا نومير ديال الدوزيام سكر بما ان او اش اونتي باراليل مع الكربون 6 كنديرو اش الفا كنكتبو عاوتاني سيري دي كنكتبو النوم ديال السكر اللي هو غليكوز كنكتبو غليكو لا فورم بيران بيرا وكنشوفو واش السكر ريديكتور او نو بما ان او اش مي اسيتاليك ديال الكربون نيميرو 1 اي بلوكي يعني دخلت في الليزون يعني ان هاد السكر مالو نون ريديكتور داكور نون ريديكتور وهنا غادي تسالنا السكر ديالنا باش اوزيد إلا تسال اوزيد يعني هنا كيكون عندنا واحد الاولوزيد نون ريديكتور داكور وهنا غادي نكونو شفنا مثال ديال واحد دي اولوزيد نون ريديكتور اللي هو تريالوز داكور بون هنا غادي نكونو خدمنا على دي زيكزامبل ديال لي دي اولوزيد وهنا غادي نكونو سالينا هاد الفيديو هذا في انتظار اننا نديرو دوطخ فيديو على مثلا دي سكر اللي هما كيتكونوا 3 موليكول بحال مثلا رافينوز غادي نشوفو هادشي ابخي دوطخ فيديو كذلك غنشوفو دي موليكول ديال بوليساكاريد اكسيتيرا بون هنا غادي يكون تسالى الفيديو et merci pour votre attention.